باهي، نبداو توا في ال tutoriel 2. باهي، donc في ال tutoriel هذا باش نشوفو simulation على الطيارة هذه. donc فما vitesse donc 25 mètres par seconde كيما نشوفو هنا. donc حسبنا ال number، donc نلقاوه 1,65 10 à la puissance 7. Et par suite donc turbulent flow هذا لان هذوما حكينا عليهم bien sûr، turbulence model، l'RNS، LES، DNS، donc نعرفوهم مليح en principe. donc في ال SFlow لهنا بالنسبة لل RNS، donc كان باش نخدمو ب équation واحدة، donc باش نمشيو ناخدو SA، وكان donc باش نخدمو ب deux équations، هذا شفناه bien sûr في ال CFD Basics وحكينا عليه بالكدا، باش نختارو هذو. donc عندنا ثلاثة هذوما بالنسبة low Reynolds number، donc لقينا ال Reynolds number donc ماهوش عالي برشا، واذا عالي برشا باش نتعداو لل quatre modèles هذو، وهذوما donc حكينا على كعبات منهم في ال CFD Basics. لهنا donc différence بين free slip و no slip، donc هذا زاد شفناه مليح. donc لهنا كان في ال CS flow ما حطيناش، كان في ال SC flow ما حطيناش donc des surfaces معينين. donc هذه ال surface اللي برا ولا ال surface اللي مع ال solide باش يعدوهم في ال wet stress، ماهمش free slip. donc كان في صورة ما بالنسبة لل heat هذا، donc بالنسبة ل les surfaces اللي ما صارت لهمش définition باش يعدوهم thermally boundary with outside، donc باش يدخلوا في ال calcul. بالنسبة للي لاصقين بعضهم deux solides كيما D هذه باش يعديهم thermal solid solid، وبالنسبة لل solide لاصق في ال fluide باش يعديه thermal solid boundary. donc لهنا عندنا ال octree وعندنا في الاخر polyhedral mesh كيما نشوفوا لهنا. donc لهنا هذا كيفاش يصير التقسيم بالضبط. donc عندنا ال octant الاولانية باش ياخو الموديل الكل، من بعد باش يصير تقسيم level 1، level 2، باش يشد ال level 1 يزيد يقسم كل مربع في ال level 1 يقسم كيما نشوفوا هنا. level 3 كيف كيف يشد المربع نتاع level 2 ويقسمه. voilà، ال size نتاع ال octant لهنا هو pratiquement نفسه باش يكون ال size نتاع ال polyhedral element اللي هو ال mesh. لهنا ال root octant، ال root octant شنو هو؟ الاخضر هذا، donc باش يكون اكبر من الحجم نتاع ال pièce pratiquement بين fois 1.2 حتى 2.4، هذه زاد شفناها في ال CFD Basics. باهي، لهنا عندنا اذا باش نعملو ال prism element لهنا هو ما غير pratiquement layers هذوما، ما غير les couches، donc باش تكون l'accuracy، يعني ال précision في ال velocity وال temperature باش تكون donc ça va pas، ماهيش باش تكون مريقلة. par contre اذا عندنا layers لهنا، donc l'accuracy donc باش تكون ça va في ال velocity وال temperature، en plus que ça donc باش تكون stable. donc لهنا refine نتاع ال mesh يلزم يكون donc في les zones اللي فيهم ال vitesse قوي شويه كيما نشوفوا لهنا.